كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا اليوم فيديو جديد على القناه ديالي. كيف ما شفتوا في التيتر فانا اليوم غنشارك معكم ما فاليز ماتيرنيتي اولا الحويجات اللي احتاجيت انا ومون بيبي. فكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي، تشاركوا حتى مع الاصدقاء وتضغطوا على الجرس باش لكم اي جديد. ما نطولش عليكم، خليكم على الفيديو. فقبل ما نبدا معكم لو ديتاي ديال لا فاليز ديالي، فالنصيحه الاولى اللي نقدر نعطيكم من الاحسن انكم ديروا غير اون فاليز وحده بلاش من داك ساك بور لا مامون ولا ساك ولا تزيدي حتى داك ساك بور لو بيبي. يعني اون فاليز وحده راها كافيه بالنسبه ليا. كيف شفتوا معايا راه دي فاليز صغيره والحمد لله كفاتني. الوغ بالنسبه للحويجات ديال لو بيبي، فاول حاجه غنشاركها معكم هما الحويجات ديال لو بيبي. فكيف شفتوا معايا فانا احتاجيت صراحه ديت 5 ديال اللبسات واحتاجيتهم كاملين. فالطريقه ديالي كيف كنظم كيف كنجمع الحويجات وهكا باش ما كياخذوش حتى لاسباس، ما كيشدوش لاسباس في لا فاليز. فانا كندير هكا دوك الطريقات لكم كيف شفتوا معايا. كندير جوج على حسب راكم عارفين الجو بارد، كندير جوج وزدت معها كسريويل وبلوس لاكوش. كل لبسه كندير لاكوش الوسط باش حتى السيده اللي غتلبس لو بيبي ما تروش لك لا فاليز ديالك وتلقى الحويجات بسهوله. كيف قلت لكم بالنسبه انا راه درت بلا ميم شوز بوغ لي اللبسات الثلاثه اللبسات الاولين درت لهم نفس الحاجه. سينو جوج الاخرين زدتهم غير هكا الا وسخ هكا الفوق ونبدل باش نبدل ليه وصافي. كيف قلت لكم لا ميم شوز بوغ لي زوطخ الحويجات الاخرين. من احسن انكم تديو حويجات اللي يكونوا 100% كوطون، يعني 100% كوطون، يعني ما يكونوا قطن. راكم عارفين لي بيبي حساسين شويه، من احسن انكم تاخذوا لهم داكشي اللي يكون بالقطن. سينو كيف كتشوفوا شاركت معكم لو ديتاي حتى ديال الحويجات. فريمون الحويجات ديال لي بيبي كيحمقوني انا صافي. يعني بالنسبه لاكوش انا كنستعمل لا مارك بومبيرس، الحمد لله هي اللي كنت كندير لبنتي عمر زعما بنتي ما طابت ليا ودرتها دابا حتى ودرت لا ميم شوز بوغ لولدي. كيف قلت لكم هذه راه غير زدتها هكا غير من الفوق، يعني ما درتش معها الطريقات. فريمون فنين كيجيو زوين، كيكونوا حويجات ديال البيبي غزالين وصافي. كيف شفتوا معايا 5 ديال البيسات راهم كفاوني بوغ 3 جوغ. 3 جوغ اللي كتجلسي في لا كلينيك. سينو غادي نزيد سينو غنوريكم حتى هاد كيقولوا ليه القماط. هذا قماط مودرن زوين يعني براتيك دغيا يعني ما كتحتاجيش انك تلوي بهذيك باش كيلويو هكا. انا ما كنعرفش نقمط، يعني هذا كيجيني ساهل. سينو غادي نزيد حتى هاد التقاشرات. فريمون هادو ما احتاجيتهمش، ديجا البيسات عندي فيهم هكا تقاشر دونك ما احتاجيتهمش. ديغون حتى هما بلوس هاد جوج طريبشات ولا طاقيات هادو ديو منهم شي جوج ولا ثلاثه. بور لو بيبي هادشي اللي زعما كاينه، هادشي هو المهم. سينو بور لو شامبوان و بارفان ديال البيبي ولو لي ديال لو لي ادغات ديال لو بيبي فصراحه ما احتاجيتهمش، يعني غير ديتهم ما احتاجيتهمش. يعني نصيحه اللي نعطيك بلا ما ديهم خلي راه تيجي لو بيبي للدار ودوشي لي راه ما خداهمش ليا. ولاكوش كيف قلت لكم بومبيرس كنستعمل ديجا لبنتي وولدي. وديت حتى هاد المنطقه هادي وديت هادي باش خرجتهم من لا كلينيك زبونه سخونه، وهذه هي باش خرجتو كيف قلت لكم من لا كلينيك. وصافي كانوا هادو هما حويجات ديال لو بيبي. باقا غادي نزيد واحد فوطه صغيره نسيت باقا ما زدتهاش، فوطه صغيره لو بيبي. هادشي كيف قلت لكم راه لي شامبو هادوك راه ما احتاجيتهمش، يعني بلا ما تقلوا بهم. سينو دابا غادي نشارك معكم الحويجات ديالي. فبالنسبه لي انا ديت جوج ديال البيجامات وكنت لابسه وحده كفاوني الحمد لله. فشاركت معكم نشارك معكم حتى هاد البيجامات ديالي. فريمون زوينه، هذا مبره خفيفه
ولكن راه فريمون سخونه، يعني واخا تبان لكم من برا خفيفه، بالنسبه لي انا ديجا كنلبس ديباردور وبيجاما راه كافيه زعما ما مبراداش، يعني مزيانه بالنسبه لي انا. سينو ديت وحده سخونه هي هذه. النصيحه اللي نقدر نعطيكم بوغ لاليتمون، ضروري خذوا سوا بيجاما اللي تكون هكا بالصدف اولا بالسنسله باش تسهل عليكم الرضاعه. صافي راه جوج بيجامات راهم كفاوني. وباقي غادي نزيد لي سوفيتمون، يعني بلا ما نشاركهم معكم راه باقي غادي نزيدهم حتى هما. وصافي بلوس بينوار حتى هو هذا غادي نديه معايا، يعني راه سخون يعني كافي زعما. كاينه ماشي انك دي بزاف زعما ما ديش حويجات هكا بزاف. كما قلت لكم راه انا كندير غير دي باردور مع هاد البيجاما راه كافيين، سينو لا جاني برد غادي ندير بينوار. وصافي كانوا هادو هما الحويجات الاساسيين. سينو غنشارك معكم هاد لاتخوس حتى هو يعني فيه الحاجات المهمه اللي غادي تحتاجي: دونتيفريس، لا بروس، لو جي نيتوايون، ديودورون، بارفان. سينو الكتيبه بوغ ماكياج انا ديت غير القلم غير هكا الكرايون هكا العينيه وصافي. سينو حتى تجي للدار وديري المكياج على خاطرك. يلا ديجا بنادم سورتو اللي كيولد بالفتيح كيبغي غير ينوض على ينوض بخير وفي الدار غتقدي ديري كلشي. دونك دابا وغنشارك معكم حتى هاد البانطوفه حتى هي غادي نديرها. هاد البانطوفه خديتها من كيابي، زوينه الصراحه هكا هكا باش تتحركي في لا كلينيك. سينو غديت معايا الو مشيت لابسه حتى هاد لي بابوش هادو، مشيت لابساهم ولبستهم حتى لا كلينيك هكا. بدلت مع بدلت بداك بالبانطوف. وحتى ديت معايا حتى هاد لي بابوس صراحه زويونين مريحين حتى هما. وصافي دونك هاد البانطوفات هي غادي نديرها في لافاليز، سينو هذيك راه غادي نلبسها غنمشي لابساها. ودابا غادي غنشارك معكم كيفاش كنظم الحويجات باش تكفيني. غير هاد لافاليز صغيره راه كتكفي، يعني خاصك غير تعرفي كيفاش تنظمي الحويجات ديالك. و سورتو بهاد الطريقه هذه ديال الحويجات ديال كيفاش كنجمع الحويجات ديال البيبي فريمون ما كيشدوش لاسباس بزاف لا فاليز. وصافي كنظن انني شاركت معكم كل شيء، يعني كنتمنى انكم تخرجوا بهذا الفيديو بشي حاجه تستافدوا معايا بشي حاجه. سينو كيف قلت لكم راه باقي غادي نزيد لي سوفيتمون ديالي، وغادي نزيد حتى الفوطه صغيره هكا لو بيبي. سينو راه بوغ الناس بوغ العيال اللي كيرضعوا راه ضروري مسوتيان ديال لاليتمون. وصافي كنظن انني شاركت معكم كل شيء. يعني نصيحتي كيف قلت لكم فاليز راه كافيه، جمعي فيها كل شيء بلوس لي بابي اللي غادي تحتاجي. يعني كيف يدخل شهرك هاد لا فاليز تكون مجموعه، وديري مع داك لي كوبي ديال لي بابي اللي غادي يقولوا لك اللي غادي تحتاجي. وكاو جاك شي وجاجه شي حاجه جاتك شي ولاده هكا مبكره تكوني زعما تكوني كلشي عندك واجد، ما تبقايش فينا هو الساك ديال البيبي فينا هو الساك ديالي. يعني سيميو انكم تستعملوا اون فاليز وحده ديري من فوق حتى هما لي بابي اللي غادي تحتاجي، وهكا كتمشي ترونكيل. وشكرا على المشاهده مع فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وتشاركوا حتى مع الاصدقاء وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد. شكرا على المشاهده، باي باي.